اهلا بك يا عزيزي الكينج. لكل محبين قصص الادغال اجهزوا لان قصه النهارده عباره عن زلزال، لا بجد ولع خان، مغامره واكشن وتشويق، يعني من الاخر هتشوف عظمه يا صديق. اهم حاجه تصحصح معايا، تركز في الحكايه وتجهز ثبات فشارك واستعد للفيلم. وبيبدأ الفيلم في الأدغال اللي فيها قصص غريبة جدا، ولكن قصة مغلي هي أغرب واحدة فيهم، وهو ده مغلي يا زميل. بيكون واخدها جري في الغابة وفجأة بيهجم عليه الفهد الأسود بجيرة وبيقول له اتصرفت بغباء زي كل مرة، المفروض تجري في اتجاه القطيع وتتعلم منهم، لو ما كنتش بعدت عنهم كان زمانك كسبت في السباق، بس كالعادة بتعاند وبتعمل اللي في دماغك، لو ما اتعلمتش الجري من الذئب هتبقى عشوة لأي حد جعان. بيقول له أنا كنت هكسب لولا إني دخلت الشجرة الغلط، بيقول له أنت اخترت الشجرة الميتة، بيقول له أنا كنت أعرف منين إنها ميتة، بيقول له في نباتات اتسلقت عليها وده ما بيحصلش غير مع الشجر اللي مات او قرب يموت، دي حاجه كل الديابه عارفينها ولازم انت كمان تكون عارفها. انا عارف انك ما اتولدتش زيهم، بس لانك خلاص بقيت واحد منهم لازم تتعلم كل اساليبهم. اما بقى الذئب اكيلا يا زميلي فهو قائد الذئاب، قائد عادل وحكيم، وهو اللي ربى مغلي وسمح له يعيش وسطيهم ووفر له الحمايه والرعايه طول السنين اللي قضاها معاهم. وركشه مرات اكيلا هي اللي ربت مغلي وبتعتبره ابنها، بيروح يقعد جنبها وهو زعلان، وركشه بتقول له عملت ايه النهارده، بيقول لها باجيره مسكني زي كل مره، فبتقول له ما تزعلش نفسك، بيصير يجي اليوم اللي الكل يعرف فيه قدراتك. وفي الوقت ده اكيلا بيجي وكل الديابه بتنحني له وبيحيوه، ومن ضمنهم مغلي. اكيلا بيبدا ياوي وكل الذئب بتاعه معاه، ومغلي كمان بياوي زيهم. ومع مرور الايام شويه بشويه المطره بتقل، وده بيكون موسم الجفاف، الشمس من كتر ما هي حاميه غيرت شكل الغابه، شويه اصفر وشويه بني والبحيرات جفت. بس السنه دي كان اسوأ موسم جفاف عدى على الغابه، اما دي فهي صخره السلام، بتظهر بس اول ما الميه بتنقص وظهورها الهدنه بتبدا والسلام بيملى المكان، الحيوانات كلها بتتجمع حوالين الصخره وبتشرب. وفي اليوم ده ممنوع الصيد، لازم كله يكون متعاون حتى لو حيوان مفترس، لان في الوقت ده الميه اهم من الاكل. مغلي بيطلع فوق الجبل وبيكون متحمس انه ينزل عند الصخره، ركشه بتقول له اوعى تنسى ممنوع الصيد هنا، انزل العب بس، وخلي بالك لان معظمهم ما شافوش بني ادم هنا قبل كده، فخلي بالك من تصرفاتك بدل ما حد منهم يخبطك. بيقول لها انا عايزك تثقي فيا وتحطي في بطنك بطيخه صيف، فبتقول له خوف يا متولي تعمل كارثه. مغلي بينزل هو واخواته الذئاب، والحيوانات بيكونوا باصين له باستغراب لانه مش شكلهم، وكمان ماشي على رجلين مش 4 رجول زيهم. باجيره بيروح يشرب ميه والحيوانات بتبعد عنه، بس هو بيقول لهم ما تخافوش انا حافظ القوانين كويس، مش هقرب من حد النهارده. ومغلي بيجيب خشبه على شكل طبق وبيرميها في البحيره وبيعبي فيها ميه وبيشرب في وسط نظرات استغراب من الكل. اكيلا بيجي له وبيقول له احنا قلنا على الحاجات اللي انت بتخترعها دي، مش قلت لك تتصرف زي الديابه؟ عمرك شفتنا بنشرب كده؟ مغلي بيرمي البتاع اللي كان بيشرب فيها، واكيلا بيقول له انت هتبقى احسن من الديابه هنا، وانا واثق ان هيجي يوم اشوفك كده. بيبص في السماء وبيشوف صقر طاير ومعاه مجموعه طيور تانيين، فبيفهم ان في خطر جاي عليهم، وفجاه بيظهر شنكار، وما ادراك بشنكار يا زميلي، بينزل من على الصخره عشان يشرب والحيوانات كلها بتبعد من خوفهم منه. شنكار بيوطي يشرب من ميه البركه وبيبدا يمشي حوالين البركه وبيقول لهم كلكم متجمعين حوالين صخره السلام، وانا شامم روايح كتير هنا، بس واخد بالي ان في ريحه غريبه كده مش زي الروايح اللي احنا متعودين عليها، الريحه دي ريحه حد من البشر. اكيلا بيتدخل في الكلام وبيقول له مغلي واحد من القطيع بتاعي يا شنكار، بيقول له مغلي وكمان اخترت له اسم، من امتى احنا بنربي بني ادمين في الغابه بتاعتنا يا اكيلا؟ بيقول له مالكش دعوه بيه ده لسه صغير. شنكار بيتعصب وبيقول له هي العلامه اللي في وشي دي ما بتفكركش بالعمايل اللي البشر بيعملوها ولا نسيت؟ ده انا يا دوب غبت عنكم كام سنه، ارجع عليكم ناسيين القانون؟ طب خلوني بقى افكركم بيه، الطفل الصغير ده بكره يبقى راجل ويجي يخلص علينا كلنا، وعشان كده وجوده وسطينا خطر علينا. ركشه بتقول له انت تعرف ايه عن القانون؟ انت واحد ما تعرفش غير القتل وبس، وبالنسبه للقوانين فانت ما بتحترمهاش اصلا، وبعدين مغلي ابننا فيلا ارجع مكانك بقى ومالكش دعوه بيه. شنكار بيتعصب اكتر، ولكن اكيلا بيقول له انت عارف كويس قوي مين بيحكم المنطقه دي، وانا واثق انك مش جاي تهددني مش كده ولا ايه؟ وخصوصا واحنا في المكان ده. فبيقول له تمام، وانا يا عم عشان بحترم القانون همشي، بس اعمل حسابك ان مسير المطره ترجع وصخره السلام تختفي، وساعتها لو عاوز تحميه انت حر، ولكن فكر في عشيرتك اللي هيموتوا بسبب الواد ده. بيسيبهم وبيمشي والكل بيكون مرعوب. وبتعدي الايام والدنيا بترجع تمطر، مغلي بيكون قاعد زعلان والذئاب بيكونوا متجمعين وعمالين بيتكلموا في موضوع شنكار. مغلي بيطلع لهم وبيقول لهم خلاص انا مستعد امشي، مش هيهون عليا انكم تتاذوا بسببي. ركشه بتقول له مالكش انت دعوه بالكلام ده يا مغلي ويلا ارجع الكهف. الذئب ده بيقول لهم مغلي مكانه مع البشر اللي زيه، احنا مش هنموت كلنا عشانه، فبتقول له خليك في حالك يالا. باجيره بيوصل وبيقول لهم خلاص يا جدعان انا هرجعه المكان اللي جبته منه، وبكده هنحافظ على حياته وحياتنا احنا كمان، واصلا جه الوقت انه يرجع يعيش في مكانه الحقيقي. ركشه بتقول لهم لا
لا طبعا انا مش هسيب ابني. اكيلا بيقول لها مش هنضحك على بعض يا ركشة، احنا كنا عارفين ان اليوم ده مسيره هيجي، خلاص سيب الواد يرجع يعيش مع الناس اللي هو منهم، وبكده هو هيكون في امان. مغلي بيقول لركشة ما تخافيش يا ماما، انا مش هبعد عنك، هبقى اجيلك من وقت للتاني عشان ازورك. فبتقول له اوعى تنسى ابدا انك ابني، مش مهم الناس اللي انت هتروح لهم هيسموك ايه، بس المهم انك هتفضل ابني طول عمرك. الاتنين بيكونوا في منتهى الحزن، ومغلي بيمشي مع باجيرة وبيقول له ما توديني اعيش مع اي حيوانات هنا في الغابة، المهم اني ما ارجعش للبشر، انا هتعامل معاهم ازاي دول؟ فبيقول له زي ما اتعلمت تعيش هنا يبقى هتتعلم تعيش هنا، لا ده كمان هناك هيبقى اسهل لك من هنا. بيعدوا من المكان ده وبيشوفوا الافيال، وساعتها باجيرة بيقول لمغلي انحني قدامهم كاحتراما ليهم، لان الافيال دول هم اللي عملوا الغابة دي. فضلوا يحفروا بانيابهم عشان الميه تمشي في الارض، واستعملوا انيابهم برضو عشان ينقلوا اوراق الشجر، وعملوا حاجات كتير جدا عشان الغابة تبقى كده. يبقى يستاهلوا مننا الاحترام ولا لا؟ وبعدها بيكملوا مشي، ومغلي بيفضل يقول لباجيرة يا عم تسيبني هنا، لكن باجيرة بيحس بحاجة غريبة، فبيقول له اسمعني كويس، هتطلع تجري لحد الوادي، ومن هناك هتاخد طريق الشمال وتمشي ناحية النور، وانا هبقى قابلك هناك. بيقول له يا عم انا مش فاهم منك اي حاجة، وبعدين بقول لك انا عاوز افضل هنا. وفجأة شنكار بيهجم عليه، ولكن باجيرة بيلحقه وبينقض على شنكار، بينزل فيه تخبيط، ومغلي بيسيبهم وبيطلع يجري، وبالنسبة لباجيرة فمش بيسد مع شنكار، وشنكار بيضربه وبيطلع يجري ورا مغلي. باجيرة بيقول لمغلي اجري باقصى سرعتك يالا. شنكار بيكون هيجيب مغلي، ولكن فجأة الجاموس البري بيحضر وبيخبطه، مغلي بينط من الحتة دي وبيكون خايف شنكار يحصله، وفجأة بيلاقي الجاموس البري بيجري في المكان اللي هو واقف فيه. شنكار بيبص من فوق وبيشوف مغلي، ومغلي عشان يهرب منه بيضطر يركب فوق الجاموسة دي، وبكده هو لفت من شنكار، وساعتها شنكار بيتعصب جدا. اما ركشة فبتكون زعلانة جدا على مغلي، وفجأة بيقطع كلامها عنه وصول شنكار، بيروح يقعد مع اكيلا وبيقول له سلمى وفين يا ناصر هتسوقي؟ فبيقول له خلاص الواد ما بقاش من العشيرة بتاعتي، هو رجع عالم البشر، وبالنسبة لنا فاحنا ما بقيناش اعداء، كل حاجة خلصت يا شنكار. فبيقول له يا جدع يعني انت مش ممكن ترجعه تاني؟ وفجأة بيهجم عليه وبيرميه من فوق، وبيقول لهم اظن دلوقتي فهمتوني، انا ما كنتش عاوز اوصل الموضوع للمرحلة دي، بس انتوا اللي اضطريتوني، اسمعوني كويس بقى، من النهارده الغابة دي تحت سيطرتي، ومش هسيبها غير لما تجيبوا لي الكلب اللي اسمه مغلي، انتوا سامعين ولا لا؟ ركشة بتكون في منتهى الحزن، ومش بترضى تقف قصاده عشان تفضل عايشة وتربي عيالها. انما مغلي فاخيرا بيفوق، بس بيلاقي التلال دي عمالة تنهار من المطرة، بيقع من فوق الجاموسة اللي راكبها وبينط في المية، بيفضل يعوم، والوضع بيكون صعب عليه. وبعد شوية بيوصل الغابة دي، ودي الغابة اللي المفروض هيقابل فيها باجيرة، بيفضل ينادي عليه ولكن بيلاقي لسه ما وصلش، وفجأة بيدوس على حاجة، واول ما بيمسكها بيلاقيها جلد تعبان كبير، بس هو مش بيكون فاهم ايه ده. وفجأة بيبص قدامه بيلاقي الفاكهة دي، بيحاول يجيبها لانه جعان، والقرود بتكون بص عليه، اما هو فبيقعد ياكل. وفجأة الصغنن ده بيجيله، مغلي بيقول له ازيك يا اسطى، والله شكلك كيوت، خد حتة يا عم اهو يبقى عيش وملح، يا ابني قرب ما تخافش. وفجأة الاتنين دول بيحضروا وبيسرقوا الاكل، فبيقول لهم خدوا يا اولاد الهرم ابو اللي عاوز يتعرف عليكم. وفجأة بيختفوا من قدامه، وهو بيلاقي نفسه واقف فوق الشجرة الكبيرة دي، بيحس بحد حواليه فبيترعب وبيقول مين اللي هنا؟ وفجأة بيسمع صوت رقيق جدا ولكن خبيث يا زميلي، وده بيكون صوت التعبانة الضخمة اللي شاف الجلد بتاعها، بتقول له انا مش عاوزاك تخاف يا صغنن، انا مش هاذيك. بيقول لها وانا كنت ماشي في حالي ومش عاوز اعمل مشاكل اصلا. فبتقول له لا طبعا كده غلط، ما ينفعش حد يمشي لوحده هنا. بيقول لها انا مستني صاحبي وهو زمانه جاي. بتقول له طب انا ممكن استنى معاك لحد ما صاحبك يجيلك، واللي انت ما تعرفوش اني اقدر احميه، بس انا عاوز اعرف انت بتعمل ايه في الغابات. بيقول لها انا بيتي هنا. فبتقول له غلط، انت كده مش عارف حقيقتك، انا اعرف حقيقتك كويس قوي وهحكيها لك. الواد بيركز معاها وهي بتبدا تنومه مغناطيسيا، وبتقول له انا هوريك بعينيك كل حاجه. من كام سنه كان في راجل معاه ابنه ومستخبي في كهف عشان يبعد عن الحيوانات المفترسه اللي في الغابه، واللي خلى الراجل يروح الاماكن دي اصلا انه كان مسافر عشان شغله، وفي الطريق حب يرتاح. واللي انت ما تعرفوش ان البشر لما بيسافروا بيستخدموا حاجه تنور الكهوف بتاعتهم، والحاجه دي اسمها الزهره الحمراء، وطبعا هم في الغابه ما يعرفوش ان اسمها نار يا زميلي. المهم انها بتقول له الزهره الحمراء دي البشر هم اللي اخترعوها، بتطلع حراره ونور وبتدمر اي حاجه بتلمسها، والراجل اللي قدامك ده بيحمي ابنه الصغير اللي كان معاه في الكهف. وفجاه شنكار بيدخل عليهم وبيكون عاوز يقتلهم، ولكن الراجل مسك خشبه مولعه ووقف قصاده فضل يحارب فيه، وقبل ما شنكار يخلص عليه بيكون الراجل حارق وشه. وبعد اللي حصل ده شنكار طلع يجري على بره لانه عاوز يحط وشه في الميه، وما خدش باله خالص من الواد الصغير اللي كان في الكهف. والواد الصغير ده هو انت يا مغلي. الفهد الاسود شافه ومن ساعتها قرر يحميك، فعشان كده خدك ووداك لعشيره الذئاب، بس انت مسكينه وصعبان علي، غبي وساذج لانك عاوز تستنى في الغابه، بس بما انك مصمم تستنى في الغابه خلاص خليك مستني معايا، انا اصلا انا مش هسيبك ابدا. بتكون خلاص هتاكله، ولكن بيحضر الدب ده وبينزل تخبيط فيها. مغلي بيقع على الارض وبيشوف الدب وهو نازل مرجعها في الافعى ومش سايبها، على وضعك معذبها.
وتاني يوم مغلي بيفوق وبيلاقي نفسه قدام الدب اللي بيقول له اهدى يا حبيبي ما تصوتش، ده انا اللي انقذتك امبارح من القفع، بس انا عاوز اعرف منك حاجه واحده، انت بتعرف تتسلق الاشجار؟ فبيقول له اه طبعا. بيقول له بجد؟ طب تعالى معايا. بيقول له يا ابني اروح معاك فين ما تفهمني. فبيقول له تعالى عشان ترد لي الجميل، انا انقذت وانت هتنقذ بطني الفاضيه دي وهتجيب لي ياكل. بيوديه عند المكان ده وبيقول له شايف البتاع الاصفر اللي نازل ده؟ البتاع ده اسمه عسل، عاوزك بقى تتسلق المكان ده وتجيب لي القرص الكبير. بيقول له امسك شخاليل، انت بتهزر يا عم انت ولا ايه؟ بيقول له لا ما بهزرش، بص يا صاحبي انا دب عجوز، يعني لازم اكل كتير جدا كل يوم، وده عشان اقدر احافظ على صحتي، ومعلش عاوزك تساعدني لان الشتاء قرب وفي حاجه اسمها البيات الشتوي، يعني بنفضل نايمين طول الشتاء، وانا كده ممكن انام وما اصحاش ابدا لاني مش هكون واكل حاجه تغذيني. فبيقول له خلاص يا عم امري لله. بيروح يمسك الحجرين دول وبيقطع بيهم الشجره دي، بيعمل حبل وبعدها بيطلع على الجبل من فوق عشان يجيب قرص العسل وينزل بيه، بيحاول يكسر القرص ولكن النحل بيفضل يقرص فيه، العصايه اللي بيكسر بيها القرص بتقع والدب بيقول له ربنا معاك يا ابني. صاحبه بيجي له وبيقول له مين ده كمان؟ واحد من اللي بتخليهم يساعدوك؟ فبيقول له ايوه بس ده مختلف خالص لانه بني ادم مش حيوان زينا، وانت يا ابني كمل بس اهم حاجه خليك واثق في نفسك. مغلي بيفضل يخبط القرص وفعلا بيعملها ابن اللعيبه، وبعدها بينزل للدب وبيقول له ينفع اللي حصل فيا ده؟ فبيقول له معلش يا اسطى القرص للرجاله، حط بقى على جسمك شويه عسل وانت هتبقى تمام، اصل ده علاج طبيعي. فبيقول له ماشي يا عم انت انقذتني وانا اكلتك، احنا كده خالصين. فبيقول له يا عم استنى بس انت متصربع عليه، تعالى نتعرف على بعض. بيقول له انا اسمي مغلي. بيقول له عشت الاسامي يا عم، بص انا محتاجك معايا الاسبوعين الجايين دول عشان نجمع اكل كتير جدا. فبيقول له لا يابا انا لازم اروح قريه البشر لان في نمر بيطاردني، وسيبني في حالي بقى لان باجيره قال لي لازم اتحرك بسرعه. فبيقول له باجيره؟ اه طبعا اعرف بس انت ممكن تنسى كلامه شويه. بيلاقيه منشف دماغه فبيقول له خلاص تعالى وصلك. بيتمشوا سوا وكمان بيغنوا هاكونا ماتاتا، وفي الطريق الدب بيفضل يعرفه على كل الحاجات اللي تخص البشر، وفي اخر اليوم بيوصلوا القريه اللي فيها بشر زي مغلي. مغلي بيقول له انت متاكد ان دي قريه البشر؟ فبيقول له يا ابني انت مش شايف الزهره الحمراء؟ محدش بيعملها غير البشر، ودي بقى محدش بيقدر يسيطر عليها خالص، واحذر انك تلعب بيها لانها ممكن تدمر اي حاجه، بس انت لا عاوز تروح القريه الزباله دي يا عم تخليك قاعد في الغابه. بيقول له ما اقدرش لازم اروح قريه البشر عشان ابعد عن النمر اللي بيطاردني، بس انا زعلان قوي اني هسيب الغابه. بيقول له لا بس عجبني اللي انت عملته النهارده عشان تجيب العسل. فبيقول له يا عم عجبتك ايه؟ ده انا استخدمت حبل، الديابه ما بيعملوش كده خالص. فبيقول له فيها ايه يعني؟ على فكره انت فيك مميزات كتير جدا انت مش عارف عنها حاجه. طب بقول لك ايه، انا ممكن اساعدك واعلمك حاجات كتير جدا انت عاوز تتعلمها، وكمان اخليك عايش في الغابه على انك انسان مش على انك حيوان. ويا عم قريه البشر انت عرفت مكانها ايه، في اي وقت عاوز تروح لها ابقى روح. فبيقول له خلاص يا عم موافق افضل معاك لحد الشتاء، وكمان اساعدك في تجميع الاكل بتاعك. اما ركشه فبتصحى بالليل وبتلاقي شنكر قاعد فوق صخره ومجمع ولادها الصغيرين حواليه، وبيحكي لهم حكايه عن طائر بيسيب البيض بتاعه في عشش طيور تانيه عشان لما يفقس الطيور تفكر الحيوان ده ابنها وتبدا تاكله وتهتم بيه، وبتسيب عيالها يموتوا من الجوع عشان تاكل طائر غريب. طبعا ركشه بتكون سامعه كلامه وعارفه انه يقصدها هي بالكلام، وبيكون كلامه فيه تهديد ليها انه هيقتل عيالها. ركشه بتقول لهم روحوا ناموا ميعاد نومكم جه. بتقرب من شنكار وبتقول له انت بتعمل كده ليه؟ هو مش الواد خلاص مشي من هنا؟ عايز مننا ايه تاني؟ بيقول لها انا مش بس عاوزه يمشي انا عايزه يموت. ركشه بتسيبه وبتمشي، وشنكار بيقول لها الحلو مغلي اول ما يسمع اللي حصل هنا هيرجع جاري وانا هكون في انتظاره. وتاني يوم مغلي بيقوم يجمع احبال وورق نباتات واغصان عشان تحميه من قرص النحل، وبدا يصنع ادوات تساعده يتسلق الشجره بسهوله ويجيب شمع العسل. الحيوانات اللي في الغابه بداوا يجمعوا له الادوات ويساعدوه، والدب بيكون بيتفرج وهو نايم كسلان. مغلي بيلبس اللبس اللي صنعه من ورق الشجر وبيتسلق الجبل وبيطلع يقطع شمع العسل، والنحل ما بيعرفش يقرصه. ومغلي بيبدا يتصاحب هو والدب وبيلعبوا في النهر وبيرشوا بعض بالميه وبيقضوا اجمل الاوقات سوا. الحيوانات كلهم بيكونوا متجمعين حوالين النهر وبيتفرجوا عليهم، بس فجاه بيمشوا بسرعه ومغلي بياخد باله ان في حاجه غريبه بتحصل. بينزل من على بطنه وبيقول لبالو بص هناك كده. بيلاحظوا حاجه بتتحرك جوه الزرع، فبالو بيقول له استخبى ورا ظهري وما تخافش. بالو بيطلع من النهر وبيقرب من الشجر وبيقول له اخرج يلا وريني نفسك. باجيره بيخرج من نص الزرع، ومغلي اول ما بيشوفه بيجري عليه وبيحضنه وبيقول له انا دورت عليك في كل حته وافتكرتك سبتني ومشيت. باجيره بيقول له انت كويس؟ بيقول له انا كنت تايه وقابلت تعبان ضخم وبالو انقذني منه، ودلوقتي بنشتغل انا وبالو مع بعض. بيقول له من امتى والدبابه الكسلانين بيشتغلوا؟ يلا يا مغلي تعالى معايا خلينا نمشي من هنا. بالو بيزعل من كلام باجيره، ومغلي بيقول له ما تزعلش منه هو ما يقصدش يزعلك. بياخد باجيره على جنب وبيقول له تعالى افرجك على حاجه اخترعتها بس بلاش تتضايق مني. بيوصلوا الكهف ومغلي بيفرجوا على الاحبال اللي ربطها عشان يعرف يتسلق بيها. باجيره بيكون متعصب على اخره من مغلي، ولما بيدخلوا جوه الكهف مغلي بيوري له العسل اللي جمعه لباله عشان موسم الشتاء. باجيره بيقول له انت اتجننت يالا ولا ايه؟ هو ده اللي اكيل علمه لك؟ الغابه دي مش المكان المناسب للاختراعات اللي انت بتعملها، عايز تعمل الحاجات دي اعملها في قريه البشر مش هنا. مغلي بيقول له انا بجيب لباله الاكل اللي يكفيه عشان البيات الشتوي. باجيره بيقول له الدبابه مش بيعملوا بيات شتوي في الغابه. بيبص لباله وبيقول له انت بتعلم الواد غلط. باله بيقول له مش
بيات شتوي كامل زي باقي الحيوانات، انا كل الحكايه اني بنام كتير. باجيرا بيتعصب عليه وبيقول له اسمعني كويس يا نصاب انت. مغلي مش فاهم ألاعيبك وحركاتك، بس انا فاهمك كويس، الواد لازم يمشي من هنا. مغلي بيقول له انا مش عايز امشي. باجيرا بيتعصب وبيقول له انت ما عندكش اختيارات، انت تنفذ اللي يتقالك عليه وانت ساكت. بالو بيقول لهم استهدوا بالله يا جماعه مش كده، الكلام اخده وعطا، الوقت اتاخر دلوقتي، باتوا هنا الليله دي والصبح يمشوا. باجيرا بيوافق وبيقول له بس اول ما نصحى هنمشي على طول. وبالليل بيكون الجو ضلمه والكل نايم. مغلي بيصحى من النوم على صوت افيال عمالين يعملوا اصوات عاليه، فبيخرجوا يشوفوا فيه ايه. بيلاقوا مجموعه من الافيال متجمعين حوالين حفره لان في فيل صغير وقع فيها وهم مش عارفين يطلعوه. ومغلي اول ما بيقرب من الحفره وبيشوفه بيجري على الكهف وبيجيب الاحبال اللي هو صنعها. باجيرا بيصحى من النوم وبيشوف مغلي وهو واخد الاحبال وبينزل الحفره عشان يساعد الفيل الصغير. باله بيجي يشوف فيه ايه، وباجيرا بيقول له انت اللي علمته كده. بيقول له مستحيل اخليه يقرب من الافيال، ده ممكن يدوسوا عليه. وبعد شويه بيكون مغلي ربط الفيل الصغير بالحبل وبيطلع من الحفره، وبيخلي واحد من الفيله الكبيره يشد الحبل باسنانه، وفعلا بيقدروا يشدوا الفيل الصغير وبيطلعوا من الحفره بفضل نجم الجيل الولد الخطير مغلي. باله بيقول لباجيرا شفت مش انا قلت لك الواد ده مميز عن الكل؟ يقول له ما انا عارف انه مميز، ما انا اللي مربيه. باله بيقول له ما تخليهوش يمشي يا اسطى، سيبه يعيش هنا ويتعامل بطبيعته. باجيرا بيقول له انت مش فاهم حاجه، مغلي في خطر طول ما هو هنا، شنكار مش هيسيبه. بيقول له رجعوا القطيع بتاعه اكيلا هيحميه. فبيعرفوا ان شنكار غدر باكيلا وقتله ومش هيسكت غير لما يقتل مغلي كمان، ومفيش حاجه هتقدر تمنعه انه يوصل له غير انه يروح قريه البشر. وبيطلب من باله انه يساعده يقنع مغلي انه يمشي. وبعدها باله بيروح لمغلي وبيقول له عجبني قوي اللي انت عملته النهارده. بيقول له بس ما عجبش باجيرا. باله بيقول له لا طبعا ده كان منبهر بيك جدا، مفيش حد ابدا يقدر يقرب من الافيال للدرجه دي، بس انت قدرت. انا شايف انك تروح مع باجيرا وتسمع كلامه، خلاص الشتاء قرب وانت جمعت لي المخزون اللي كنت محتاجه. بيقول له بس انا عايز افضل معاك هنا، هو مش احنا اصحاب؟ باله بيكون مضطر يقسى عليه بالكلام وبيقول له احنا عمرنا ما كنا اصحاب، انا ولا مره اعتبرتك صاحبي، انت كنت بتساعدني في جمع العسل مقابل ما انا ساعدتك وخلاص ما بقتش محتاجك معايا تاني. مغلي بيتضايق من كلامه فبيسيبه وبيمشي. وبعدها باجيرا بيجي وباله بيقول له انا عملت لك اللي انت عاوزه ودي كانت اصعب حاجه اعملها في حياتي. اما مغلي فبيطلع فوق شجره كبيره وبيكون قاعد فوقيها وهو زعلان. بيطلع له قرد وبيجي يقعد جنبه وبيفضل يرازي فيه. مغلي بيتعصب عليه وبيقول له امشي من هنا، ابعد عني يا جدع. وفجاه بيظهر قرد كبير وبياخد مغلي وبيكون مع مجموعه قرود بيفضلوا يحدفوا مغلي لبعضيهم. باجيرا بيشوفه فبيتسلق الشجره بسرعه عشان يروح ينقذه. القرود بيفضلوا يحدفوا مغلي لبعضيهم وباجيرا وبالو بيكونوا وراه ومش سايبينه، بس بيوصلوا عند النهر وباجيرا مش بيكون عارف يعدي من الميه. بالو بينط في الميه وبيقول لباجيرا نط على ظهري، وفعلا باجيرا بينط على ظهره وهو بيعدي الناحيه الثانيه. اما القرود فبتاخد مغلي الجبل عالي وبيقول له امشي قدامنا يالا. في الوقت ده باجيرا والدب بيحاولوا يتسلقوا الجبل وباجيرا بتكون ماشيه معاه زي الفل، لكن الدب يا عيني متسوح. باجيرا بيقول له انشف ياض واوعى تبص تحتك. انما مغلي فالقرود بتوديه القصر ده وفجاه زعيمهم بيخرج له، بيمد ايده بس بياخد 5 كيلو جوافه وبيحطها في بقه. صحه يا معلم. المهم انه بيقول له انت جاي منين يا؟ فبيقول له جاي من جنوب الغابه. بيقول له اه دي منطقه جميله بس انا عمري ما رحتها، عندي واحد صاحبي ما اعرفوش راحها وحكى لي عنها، خد كل اهو يبقى عيش وملح. وفعلا مغلي بيبدا يقطم من الجوافه اللي قد وشه اصلا وبيقول له طعمها حلو. فبيقول له الف انا محسوبك لولي يا اخي، مش مكسوف على نفسك وانت بتقولها. المهم ان اخيرا الدب بيعملها وبيوصل على الجبل وباجيرا بيقول له يلا يا عم هزها شويه ادينا وصلنا اهو. انما لولي فبيقول لمغلي انا عارف انك عاوز تعيش هنا، بس ما دام عاوز تعيش هنا يبقى محتاج لك حد يحميه ومحسوبك بقى اللي هيحميه، بس في مقابل قصاد كده انا عندي كل الحاجات اللي محتاجها، ناقصني حاجه واحده بس وهي الزهره الحمراء، وسمعت ان البشر بيقدروا يصنعوها. بيقول له يا عم انا سمعت من الكل ان الزهره دي خطيره. فبيقول له الزهره دي لو معاك يبقى محدش هيقدر يقف قصادك. كل القرود بتهتف ومغلي بيقول له يا عم انا عاوز امشي. بيقول له مفيش منه الكلام ده، يلا هذا علمني ازاي اولع النار، عاوز اخلي الليل نهار، عاوز اخلي الكل من جمداني محتار، علمني ازاي اولع النار وانا هحميك وهخليك قاعد في الغابه. بيقول له يا عم انا ما بعرفش اولعها اصلا. وفجاه بيحضر الدب في المكان وبيقول للولي ايه ده المعلم فخده، انا كان نفسي اشوفك من زمان، سمعت عنك كتير، انت بجد فخامه. فبيقول لهم ارموا الكلب ده من فوق الجبل يا رجاله. الدب بيحاول يشغلهم وباجيرا بيظهر الناحيه الثانيه بيغمز لمغلي ومغلي بيروح معاه من غير ما القرد يشوفه، ولكن القرد الصغير ده بيشوفه. مغلي وباجيرا بياخدوها جري من المكان والقرد بيقول لهم هاتوهم. لا يجيبوا مين يا عمهم، بياخدوها جري لبره واللي بيجي له مع السكه بيقعدوه على الدكه بيتحفهم كلهم، واخينا ده بينزل عليهم بس صوته ولا بيهزهم. الواد بيروح ورا مغلي وبيقول له على فين يا غبي ما حدش هيحميك غيري. بيقول له انا مش عاوزك انت، انا هرجع لاكيلا وهو هيحميني. بيقول له اكيلا مين يا حبيبي، هو انت ما تعرفش مش شنكار قتله؟ مغلي بينصدم والقرد بيقول له انت سبب موته. بيروح وراه وبيقول له مش هتعرف تهرب مني. ومن ناحيه ثانيه باجيرا والدب بيكونوا عاملين شغل فخامه، خش عليهم يا زعامه. اخينا ده بيخرج عليهم السرينه وساعتها كلهم بيخافوا وبيهجموا عليه. يا اخي يا ريتك كنت سكت. المهم ان الواد ده بيكون لسه بيدور على مغلي وبيقول له يا ابني اسمع كلامي وخليك معايا، طول ما انت معايا هتكسب. مغلي بيسيبه وبيطلع يجري واخينا ده بيفضل يهد في المكان عشان يروح وراه. ما تهدى على نفسك يا مغلي. بياخدها جري وبكل ما عنده بينط في الغابه. اخينا ده بيحاول يكسر المكان عشان يخرج وراه وبالفعل المكان بيتكسر بس فوق دماغه. باجيرا بيفتكر ان مغلي مات والقرود بتروح تشيل الصخور عشان تخرج زعيمهم من تحتيها، انما باجيرا والدب
فبيكونوا زعلانين، ولكن مغلي بعلو صوته بينادي عليهم فبيفرحوا بيروحوا عليه. مغلي بيقول لباجيرا هو اللي انا سمعته ده حقيقي؟ اكيلا مات؟ فبيقول له انا كنت هقول لك يا مغلي. مغلي بينصدم اكتر وبيقول له يعني ايه؟ يعني انت كنت عارف وما قلتليش؟ انا لازم اروح اخد حق اكيلا. بياخدها جري على الغابه وباجيرا بيحاول يوقفه ولكنه مش بيسمع له. باجيرا والدب بيروحوا وراه وبيفضلوا يدوروا عليه، انما مغلي فبيوصل عند قرية البشر وبيكون هدفه حاجة واحدة بس وهي النار. بيتسحب واحدة واحدة وبيعدي الجسر وبيلاقي الناس متجمعين حوالين النار دي. بيكون خايف من النار بسبب الكلام اللي سمعوا عنها، ولكن بيلاقي شعلة صغيرة جنبه فبياخدها وبيطلع يجري على الغابة. وهو بيجري الدب وباجيرا بيشوفوه وساعتها بيعرفوا انه خلاص ناويها، انما مغلي فبتقع منه شظاية نار وبتولع في المكان اللي وقعت فيه. بس في الوقت ده الطيور اللي شافت مغلي بتاخدها لفة في الغابة وبيعرفوا الكل ان في بشري جاي عليهم ومع الزهرة الحمراء. كل الحيوانات بتخاف، واول ما بيشوفوا مغلي بينصدموا، بس مغلي مش بيركز مع حد فيهم وبيروح على شنكار وبيقول له انا جيت لك يالا، انا مش خايف منك ولا حد هنا هيخاف منك بعد كده. شنكار بيحضر وبيقول له كل اللي هنا مش خايفين مني دلوقتي، هم خايفين من اللي في ايدك دي وخايفين من اللي وراك. مغلي بيبص وراه وبيلاقي كل الاماكن اللي يجري فيها ولعت. بيبص على الحيوانات اللي قدامه وبيلاقيهم مرعوبين منه. شنكار بيقول لهم هو انا مش قلت لكم البشر مكانهم مش في الغابه؟ هم عايزين يقتلونا وبس، وانت يا مغلي انا كنت عارف من زمان انك هتبقى كده. يلا بقى يا معلم استخدم الزهره الحمراء ضدي زي ما ابوك عمل زمان، اظهر حقيقتك قدامهم يا كلب. مغلي بيرمي الشعله وبيقول له انا اسمي مغلي وهو ده بيتي الوحيد وبنتمي لعشيره الذئاب. فبيضحك وبيقول له دي اغبى حركه انت عملتها في حياتك، وهي انك رميت الشعله من ايدك ودلوقتي انت بطولك يا معلم. ولكن كل اصحاب مغلي بيظهروا وبيبداوا يفكروا مغلي بقانون الغابه. شنكار بيقول لهم انتوا بتقفوا قصادي عشان البشري ده؟ طب وحياه امكم لا اقتلكم كلكم يا كلاب. بيبدا الهجوم لكن الدب بيقف قصاده، بيعجب في شكله وبينزل فيه شحط محط فوق وتحت لحد ما بيهينه، ولكن شنكار بيغدر بيه وبيعضه وساعتها الذئاب بتتحول وبتهجم عليه. مغلي كمان بيكون رايح يحارب معاهم، لكن باجيرا بيقول له لا انت مش ذئب عشان تحارب زيهم، انا عاوزك تحاربه زي الرجاله. يلا يا معلم. مغلي بيجري على المنطقه اللي فيها نار والذئاب بتدخل على شنكار، ولكن ولا واحد فيهم بيسد معاه، وهو مش بيكون فارق معاه غير مغلي وبس. من عصبيته بياخدها جري وراه ومش بياخد باله انه رايح للنار برجليه، ولكن باجيرا بيحصله وبيهجم عليه. بيحاول يعطله على قد ما يقدر، بس شنكار بيكون غشيم وبيقدر يهزمه زي المره اللي فاتت وبيقول له اجهز بقى لانك هتموت. مين ده اللي يموت يا هلفوت؟ الذئاب بتهجم عليه من تاني وبينزلوا تشريح في جسمه. انما مغلي فبيروح عند الشجره الميته دي، بيمسك حجرين وبيفضل يخبطهم في بعض لحد ما بيكسر حته منهم، بياخدها وبيطلع على الشجره بسرعه. وفي الوقت ده شنكار بيطوح الذئب بعيد وبياخدها جري ورا مغلي، ومغلي بيستخدم الصخره اللي معاه وبيحاول يقطع جذع الشجره دي، وبالفعل بيقطعه وبيعمل منه حبل. اما شنكار فبيطلع وراه وبيكون عاوز يجيبه وبيقول له خلاص يا معلم ما فاضلش غير انا وانت. بيفضل يروح وراه في اي مكان متجه له وبيكون حالف ما يسيبه. انما مغلي فبيربط الحبل في الشجره والطرف التاني بيربطه على حته خشبه وبيدلدلها من على الشجره زي المرجحه كده. بيحاول ينزل من على الشجره ولكن شنكار بيهجم عليه، بيحاول يجيبه بس مغلي بيطلع تاني على فوق. تعالى بقى زو. وبالفعل شنكار بيطلع وراه والغلبان مش عارف ايه اللي مستنيه. مغلي بيستدرجه على اعلى الشجره وتحديدا في الجذع الضعيف. شنكار بيلاقي الجذع ضعيف فبيقف عنده وبيقول له خلاص يا معلم اللعبه خلصت، ما هي انا اللي هاكلك يا النار اللي هتاكلك، وبعدين فاكر نفسك مين عشان تقف قدامي؟ مش هتطلع اجدع من ابوك يالا اللي ما خدش في ايدي غلوه، ولا اقول لك مش هتطلع اجدع من اكاله. مغلي بيتعصب فبيقف قدامه بشجاعه وبيقول له انا مش خايف منك يالا. شنكار بيتعصب اكتر وعصبيته بتنسيه ان الجزء اللي واقف عليه خفيف، وكل ما يكون خلاص هياخد باله ويرجع مغلي يستفزه اكتر وبيقول له انا مش خايف منك يالا، انت اللي ضعيف قصادي هات اخرك بقى. شنكار بيهجم عليه بس مغلي بيطير على الحبل اللي ربطه بحته خشبه وبيسيب شنكار يقع في النار. بالسلامه يا حمار. وبكده مغلي خلص على الوحش اللي كان خطر عليه وعلى كل اللي في الغابه، قتله وانتقم لابوه واكيله والكل اللي اتاذوا بسببه. بيكون راجع لعشيرته لكن بيلاقي الافيال مقابلاه فبيديهم التحيه، انما الدب فما تقلقش عليه يا زميلي بيكون لسه عايش. وفجاه كلهم بيسمعوا صوت الافيال، بيبصوا قدامهم وبيلاقوا الافيال شايله مغلي وفخوره بيه، وبعدها بيبداوا يجمعوا ميه عشان يطفوا بيها النار. وبالفعل يا زميلي النار اللي في الغابه بتطفي ومغلي بيكون في منتهى السعاده. وبتعدي الايام ومغلي بيرجع لمكانه الطبيعي تاني وسط عشيره الذئاب. بياخدها جري وتنطيط في الغابه، بس المره دي بيكسب الاختبارات. كسبها ليه؟ لانه دخلها على انه انسان مش على انه ذئب. قرر حتى لو هيعيش في الغابه بس هيعيش بهويته الحقيقيه كانسان. وبعدها كلهم بيتجمعوا وبيقولوا قانون الغابه. وهنا بينتهي الفيلم. اتمنى يا زميلي تكون استمتعت معايا، وتنزل في الكومنتات تقول لي تلخيصك حكايه، وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك اشعار باي فيديو ينزل هنا. وخش على قنواتي اللي في الوصف هتلاقي عليهم شغل فاخر وده وعد يا عمنا. والى اللقاء مع كل جديد. سلام.